تخيل معايا كده عالم واحد بس حافظ للقرآن ومئات الآلاف من الأحاديث وكاتب أكتر من 600 كتاب، ومش بس كده، ده اتحارب واتهموه بالجرور واتقال عليه إنه مجنون. بس برغم من كل ده علمه غلب كل اللي عاشوا معاه لأنه كان سابق عصره. الإمام جلال الدين السيوطي. الإمام جلال الدين ابن عبد الرحمن ابن أبي بكر ابن محمد ابن سابق الدين بكر ابن عثمان. وراك حاجة ولا كمل؟ عامة هسيب لك بقى الاسم في الكومنتات. الإمام اتولد في القاهرة سنة 849 هجري الموافق لسنة 1444 ميلادي. أصله من أسيوط، اتربى في بيت كله علم ودين، بس للأسف أبوه مات وهو لسه صغير. اتكفل بيه شيوخ كبار كانوا صحاب أبوه وعلموه وربوه كويس، وبدأ حفظ القرآن بدري جدا وختمه قبل ما يتم 8 سنين. مش بس كده، ده كمان حفظ كتب فقهية وأصولية زي منهاج الفقه وألفية ابن مالك. الإمام السيوطي ما كانش بيحب يقعد في مكانه، ده كان كل شوية يسافر عشان يتعلم أكتر. راح الحجاز وحلب ودمياط والإسكندرية وأماكن تانية كتير، واتعلم على ايدين 150 شيخ تقريبا، ومنهم مشايخ ستات كمان زي آسيا وكاميليا الهاشمية. وكان أهم أستاذ ليه هو محي الدين الكفياجي، ويا رب أكون بقول الاسم صح، وقعد معاه 14 سنة كاملة. ده غير إنه كان بيقضي وقت طويل في المكتبات الكبيرة يقرأ ويتعلم من كتب الأئمة الكبار. الإمام ما كانش بس بيسمع دروس، ده كان بيبحث بنفسه ويسأل ويقرأ ويدور على المسائل الصعبة، وكان بيحب يحفظ المعلومات النادرة والغريبة، ودايما ينسب كل معلومة لصاحبها علشان يحافظ على الأمانة العلمية. الإمام السيوطي كان متعمق في حاجات كتير زي التفسير والحديث والفقه والنحو والبلاغة، وكان بيقول على نفسه إنه وصل لعلم مفيش حد من شيوخه وصل له، وده لأنه كان بيتعمق جوه الكتب القديمة ويتعلم كل حاجة بدقة. العلم عنده ما كانش مجرد حفظ، لا ده كان بيشوف كل مسألة على إنها جزء من صورة كبيرة الفقه، وكان دايما بيفكر إزاي يطور الفقه علشان يناسب زمانه اللي كان بيتغير بسرعة، ده على أيامه يعني. الإمام السيوطي عاش في وقت صعب، البلد كانت مليانة فتن وحروب واضطرابات، الدولة المملوكية كانت بتقع والدولة العثمانية كانت لسه بتطلع، وده خلى السيوطي يحس إن لازم يجتهد أكتر عشان يحافظ على الدين والعلم. وبعد ما بقى عالم كبير بدأ السيوطي يدرس في المدرسة الشيخونية وجامع ابن طولون، بس لما وصل ل40 قرر يعتزل الناس ويسيب التدريس والإفتاء ويقعد لوحده في الروضة اللي هي دلوقتي المنيل يتعبد ويألف، وفعلا كتب أغلب مؤلفاته في الفترة دي. تلاميذ الإمام برضو كانوا زيه على أعلى مستوى زي شمس الدين الداودي صاحب كتاب طبقات المفسرين، والمؤرخ الكبير ابن إياس صاحب كتاب بدائع الزهور. الإمام السيوطي كان لما يجي يفتي كان بيدقق جدا، يرجع للقرآن والسنة ويقارن بين آراء العلماء، وما كانش بيتسرع أبدا، ولو لقى إن الدليل مش واضح كان بيوقف وما يحكمش بحاجة إلا لما يتأكد 100%. زي ما قلنا من شوية إنه كتب أكتر من 600 كتاب، وأول كتاب ألفه لما كان عنده 17 سنة، ومن مؤلفاته الإتقان في علوم القرآن وجمع الجوامع في الحديث وغيرهم كتير طبعا. كان الله أكبر عليه عنده طاقة مش طبيعية للقراءة والكتابة، بس للأسف مش كل العلماء وقتها كانوا فاهمينه، بعضهم كان بيغير منه وبعضهم كان شايفه بيتسرع، وفي اللي قال عليه مجنون، بس هو ما كانش بيهتم وكان بيكمل طريقه وعارف انه على حق. وكل ده عمل له خصومات مع علماء عصره زي السخاوي اللي اتهموا بسرقة الكتب، والسيوطي رد عليه بكتاب اسمه الكاوي في الرد على السخاوي، ورغم ان بعض خصومه رجعوا اعتذروا له لان فضل معتزل لحد وفاته. الناس اللي كانوا بيهاجموه يا كانوا مش فاهمين افكاره يا خايفين منه علشان بيجدد، وكانوا مش مصدقين ان حد ممكن يجتهد بعيد عن التقليد. لكن السيوطي فضل ثابت وصبر على كل ده،
وعلى قد التعب اللي شافه السيوطي عمره ما استسلم. جلال الدين كان بيتعامل مع السلاطين والأمراء بتعالي وزهد، كانوا يعرضوا عليه هدايا وأموال وهو يرفض، والسلطان طلب يقابله أكتر من مرة وبرضه رفض، وألف كتاب مخصوص على إنه ما بيترددش على السلاطين ولا بيقرب منهم، وفضل طول حياته يكتب ويعلم ويدافع عن الحق لحد ما بقى علم من أعلام الأمة. وبعد رحلة عمر مليانة علم وجهاد وتعب وصبر، وبعد ما حارب الجهل والتقليد بكل قوته، الإمام جلال الدين السيوطي اتوفى سنة 909 هجري الموافق لسنة 1505 ميلادي. رحل بجسده بس علمه وأفكاره لسه عايشة معانا لحد النهاردة، وده الدرس الحقيقي اللي بيسيبوه لنا العظماء، إن الكلمة الصادقة والعلم النافع عمره ما بيموت أبدا. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.